دايرينها musée préhistorique، هاي مليحة كبيرة و bien aménagée، même تحويسه مليحة كاع. واش هذه ال nature تاعها، هذه طبيعيه، هذه معروفة la grotte merveilleuse. هذه واش هادو les visites madame تاع الصيف مع la pression، c'est des visites شحال دوره شرفيه خفيفة، parce que يا normalement مع ال guide ويوري لك ويشرح لك، mais الله غالب c'est des visites خفاف. لا في ال début saison كي نفتحوا تقدروا تجيو تفيزيتيو، ولا fin saison septembre مليحة ما يكونش الغاشي. اكيد، درك الصيف. الله يسلمك. يا الله يبارك.